السلام عليكم ورحمة الله. شقتنا لليوم واحدة من الشقق الرائعة جدا لمالكة عربية، صاحبة الشقة عربية. الشقة غرفتين وصالة، طابق تاني، بموقع مركزي، تباع مع الأساس. نبدأ من هون، هذا الحمام، هون في حمام تاني، غرفة غسيل، تواليت، نيجي لهون بالصدر في عنا الصالة، شقة بموقع مركزي، صايرة بناية زاوية على الجادة الرئيسية. هون في عنا باب على البلكونة. هاي غرفة النوم الثانية، عاملينها غرفة جلوس. وأخيرا المطبخ. هون في عنا بلكون مثل ما لنا شايفين على الشارع الرئيسي. هاي منطقة جمهوريات.